اعتبريني اني من اول الناس فانزاتك. والله لو بدونك ما اقدر. لا تقدرين، انت قوية وسباعيه وحبابه وكل شيء حلو. يلا شو وقت تعزف انت عم تحس بهذا الشعور؟ يعني اذا علمتيني يمكن راح اصير لك منافس قوي. اي يلا. لا نظل نعزف سوا بعدين، بس تعلميني. ممكن اسالك سؤال وتجاوبني بصراحة؟ اي طبعا اكيد، تعرفين بيه انا كل صريح. بعدك تحب عذراء؟ هذا الموضوع قديم مينا وخلاص، يعني اتمنى ما نظل نحكي بيه. اترجاش. انت صدق طلعت ما تحس. لا احس، بعرف كل شيء وادري بيك. جبت لك هدية. صدق؟ احذر. ما ادري. هاي شنو؟ حبيته؟ كلش حلوة. حنشوف عليك. جيب ايدك. اعطيني ايدك. على قياسي فوقها. الله كلش حلوة. لقيت لك. مينا تحبيني؟ أنا أحبك.